السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هنعمل مع بعض شوربة العدس بالكريمة. أنا هستعمل 1.5 كيلو من العدس. طبعا دي كمية كبيرة، فعشان أنا هحفظه على شكل وجبات وهحطها في الفريزر عشان استخدمها أيام رمضان بإذن الله. أول حاجة معايا 1.5 كيلو عدس، معايا 4 روس من الثوم، و4 بصلات، ومعايا جزر وبطاطس حوالي 3 بطاطسات، و4 من الطماطم. معايا كريمة الطبخ، وزيت للتشويح البصل. هنا قطعت البصل جوانح كده او بشكل عشوائي، مش مشكلة. وحطيت الجزر، هو طبعا عشان الجزر صغير حطيته زي ما هو. قطعت البطاطس بالشكل دوت وضفت الثوم. هقلبهم مع بعض. طبعا انا هحط الطماطم اخر حاجة علشان ادي بس فرصة لشوية الخضار ان هم يتشوحوا مع بعض. هحط عليهم معلقة كمون، بالشكل ده. طبعا انا هقلبهم شويه كده، اديهم يعني فرصه ان هم يتبلوا. بعدين احط الطماطم والعدس اللي مغسول، وبعدين هحط عليهم الميه المغليه وارجع لكم تاني. دلوقتي اهو خلاص الخضار دبل معايا زي ما انتم شايفين. احط الطماطم، مش شرط يعني ان انا اقلبها. طبعا انا شوفوا انا مستخدمه اكبر حله عندي لان انا مستعمله 1.5 كيلو عدس، كميه كبيره، فلازم اعمله في حله كبيره لانه هو هيزيد جدا. نقلبه شويه مع بعض وبعدين نضيف عليه الميه المغليه. دلوقتي انا هضيف الملح. طبعا لو تلاحظوا انا قسمته على حلتين لان كانت كميته كبيره هنا، وطبعا هو هيزيد فكده مش هينفع. اضطريت ان انا اقسمه. دلوقتي انا بحط الميه اهو، وهحط ميه برضو للحله التانية، واقلبهم وبعدين اسيبهم بقى يستووا براحتهم، وارجع لكم لما يخلص. العدس بتاعنا دلوقتي خلاص كله استوى. انا هستعمل دلوقتي الخفاقه اللي هي اليدويه الكهربائيه. ليه هستعملها؟ يعني شوفوا انا عندي هنا اهو مجهزه الخلاط. كل شفشق خلاط هاخد المحتوى اللي جواه، هحفظه بقى سواء في علبه او في كيس مباشره، وهدخله في الفريزر عشان استعمله في ايام رمضان باذن الله. بس انا ليه هضربه الاول بالخفاقه؟ لان انا مش هرجع اللي في الخلاط دوت مره تانية للحله. فانا عايزه اضمن ان كل شفشق خلاط فيه كل المكونات، او ان كل يعني يكون متجانس بمعنى اصح يعني. فعشان كده انا هخفقه الاول بالخفاقه، وبعدين هبدأ اعمله في الخلاط. واحتمال ان انا محتاجش الخلاط، لان لو طلعت يعني النتيجة معايا ان هو ناعم 100%، لو مش ناعم 100% هضطر ان انا استعمل الخلاط. واخر حاجة هحطها عليه كريمة الطبخ. شوفوا حبايبي انا خلاص هنا مش محتاجة ان انا اعمله في الخلاط، في خلاط العصير. خلاص هو وصل للقوام الكويس اللي انا عايزاه، ناعم وحلو يعني. دلوقتي انا هحط كريمة الطبخ. هحط حوالي كوبايتين. هخفق حاجة بس بسيطة كده، عشان انتوا عارفين ان الكريمة والحاجات دي ما بتبقاش محتاجة خفق كتير.
دلوقتي اهو هحط في كل علبة الكمية بتاعت العدس اللي هتكفيني في كل مرة هطلع فيها علبة من الفريزر. يعني العلبة دي نص كيلو، يعني تعمل مثلا 4 سلطانيات شوربة صغيرين. طبعا مش كلنا بناكل عدس، يعني هو يا دوبك 4 أو 3 سلطانيات كويسين. في كل مرة هحتاج ان انا ابدأ فطاري بشوربة عدس. طبعا الكبشة هتبهدل لي الدنيا، فانا استعملت مج. عند التقديم هحط عليها الليمون، واللي عايز يزود ملح طبعا الملاحة بتكون على السفرة، يبقوا يستخدموا ملح زي ما يحبوا. بالشكل ده كده. واغطيها. عايزه اقول لكم ان فكره الشوربات اللي بتكون يعني محفوظه في الفريزر دي بتوفر عليكي وقت جامد في رمضان. وعايزه اقول لك حاجه، انا حاطه كمان معاها، نسيت اقول عفوا، يعني ان انا حاطه ملح ليمون. ملح الليمون بيحافظ على لون العدس حلو، وفي نفس الوقت بيحفظهولي حتى لو انا حاطاه في التلاجة مش في الفريزر، بيحفظهولي يعني ممكن لو سبتيه اسبوع ما يجرالوش. دلوقتي انا خلاص اهو خلصت العبوات اللي انا محتاجاها. انا مش هستهلك اكتر من كده في رمضان، خلاص دولت كفايه، لان هيبقى في انواع شوربات تانية انا هعملها. هنعمل مع بعض شوربه الكويكر اللي هي شوربه الشوفان باللحمه. اتفضل بصوا معايا. كتير جدا، حوالي لترين من العدس. انا ما فرزنتهمش لان احنا ان شاء الله هناكل منهم النهارده. واللي هيتفضل هحطه في التلاجة، وبكره باذن الله هناكل منه على غدانا. يبقى احنا كده عملنا شوربة العدس وعملنا الفول. انا عملت التلاتة دولت بس هحطهم في الفريزر. طبعا جوزي لما دقهم وقال لي ان هو كويس، فقال لي خلاص احنا هنعمل باقي الفول في البيت، واللي احنا جبناه من السوبر ماركت يعني ايه نخلي لما تخلص من عندنا الكمية اللي انا عاملاها بايدي في البيت نبدأ ناكل من الفول اللي هو المعلب اللي جبناه في الفيديو المشتروات اللي فات بتاع السوبر ماركت، او اننا ممكن نبقى نعمل فول تاني، يعني مش هتفرق. بس فكان دوت النهارده الفيديو بتاعنا. فرزنا العدس والفول. طبعا انا نزلت لكم فيديو الفول المدمس، اتمنى ان هو يعجبكم، اتمنى ان الفيديو ده كمان يعجبكم. واذا انتم مش مشتركين في القناه وحابين انكم تشتركوا، بس انك بتضغطي على خيار اشتراك او سبسكرايب، وبرده بحط لك رابط الاشتراك في القناه تحت في صندوق الوصف، وكمان بحط لك مكونات الشوربه. واذا حابه انك تشتركي معايا تتابعيني في حسابي في الانستجرام، اسم حسابي مروه كيتشن، بس بتدخلي تعملي فولو او متابعه. واذا انت داخله من جوجل انا هحط لك رابط الانستجرام في صندوق الوصف برضو تحت الفيديو. اتمنى يكون الفيديو خفيف عليكم وجميل، وانا يسعدني مشاركتكم للفيديو دوت اذا حابين. اشوفكم في فيديو جديد باذن الله. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.